صباح الهدوء والجوهر. القلق ليس مجرد أفكار في رأسك، بل هو حالة بيولوجية محبوسة داخل جهازك العصبي. هل لاحظت يوماً أنك رغم محاولاتك لإقناع نفسك بالهدوء يظل جسدك متشنجاً، أنفاسك قصيرة وقلبك يتسابق؟ ذلك لأن جهازك العصبي عالق في وضعية الخطر. اليوم سنغوص في أعماق كتاب الوصول إلى قوة الشفاء في العصب الحائر لستانلي ميركل. سنكتشف معا كيف أن هذا العصب الذي يربط دماغك بكل أعضائك الحيوية هو المفتاح السري لإيقاف جرس إنذار القلق المزمن. لن نتحدث فقط نظرياً، بل سأشاركك تمارين بسيطة جداً للعين والرقبة، صممت خصيصاً لإرسال إشارة فورية لدماغك تقول: أنت في أمان الآن. استعد لنعيد معاً برمجة جسدك على السكينة، هنا في جوهر الكتب الصوتية. الفصل الأول: الصدمة البيولوجية. لماذا لا يرحل القلق؟ قد تجد نفسك تتساءل في لحظات الهدوء: لماذا لا تنجح كلمات الطمأنينة دائما؟ لماذا عندما يخبرك أحدهم اهدأ كل شيء سيكون بخير، يشعر جسدك وكأنه في ساحة معركة؟ الحقيقة التي يضعها ستانلي ميركل أمامنا هي حقيقة مريحة وصادمة في آن واحد. جهازك العصبي لا يسمع الكلمات، هو فقط يقرأ لغته الخاصة، لغة البيولوجيا. تخيل معي أن جهازك العصبي يشبه حارس أمن مخلصا جدا، لكنه أصيب بالوهن نتيجة ضغوطات متراكمة. هذا الحارس الآن لا يستطيع التمييز بين خطر حقيقي كحيوان مفترس يهاجمك وبين خطر متخيل مثل فكرة سلبية عن المستقبل أو قلق من رأي الآخرين. والنتيجة يبقى جرس الإنذار في جسدك يدق طوال الوقت. أنت تشعر بضيق في التنفس، ثقل في الأكتاف، واضطراب في المعدة. أنت تحاول بعقلك الواعي أن تقول لنفسك إنك بخير، لكن جهازك العصبي اللاواعي يصرخ: نحن في خطر. وهنا تكمن الفجوة الهائلة بين ما يعرفه عقلك وبين ما يشعر به جسدك. يقول ميركل إننا نعيش في عصر القلق المزمن، لأننا فقدنا القدرة على العودة التلقائية لحالة الأمان. في الحالة الطبيعية من المفترض أن يرتفع القلق عند مواجهة مشكلة، ثم ينخفض لنعود لحالة الاسترخاء والتشافي. لكن ما يحدث لمعظمنا هو أننا نبقى عالقين في المنطقة الحمراء. هذا العلو الدائم في هرمونات التوتر ليس مجرد شعور مزعج، بل هو استنزاف لطاقتك ولمناعتك وحتى لقدرتك على التفكير بوضوح. كثير منكم يكتب لي في التعليقات: لماذا أشعر أنني مخنوق دون سبب؟ الإجابة هي أن جسدك يتذكر حتى لو نسي عقلك. جهازك العصبي يحتفظ بسجل لكل اللحظات التي شعرت فيها بعدم الأمان، وهو الآن يحاول حمايتك بأكثر الطرق بدائية، البقاء في حالة تأهب دائم. هذا المفهوم يغير قواعد اللعبة تماماً. أنت لست ضعيفاً، أنت فقط تملك جهازاً عصبياً عالقاً في وضعية الدفاع. والخبر السار أن هناك مفتاحاً فيزيائياً في جسدك يمكنه إعادة ضبط هذا الجهاز بعيداً عن صراعات الأفكار المنهكة. ولكن لكي نتمكن من استخدام هذا المفتاح، علينا أولاً أن نعرف أين يختبئ وما هو دوره الحقيقي في قصتنا. علينا أن نلتقي بالمايسترو الذي يدير كل هذه السيمفونية داخل جسدك دون أن تشعر. إذا كان القلق حالة بيولوجية، فمن هو المسؤول عن نقل هذه الحالة من الدماغ إلى كل خلية في جسدك؟
ومن هو هذا الرسول الذي يملك القوة ليأمر قلبك بأن يهدأ ورئتيك بأن تتنفس بعمق في ثوان معدودة؟ في الفصل القادم سنكشف الستار عن أحد أعظم أسرار الجسد البشري، العصب الذي أذهل العلماء بقدرته على الشفاء، والذي يسميه ميركل المايسترو الخفي. استعدوا، لأننا في الفصل الثاني سنلتقي وجها لوجه مع العصب الحائر، وسنفهم لماذا يعد هو الجسر الحقيقي بين القلق والسكينة. الفصل الثاني: العصب الحائر، المايسترو الخفي. هل تساءلت يوماً كيف يمكن لفكرة مقلقة في رأسك أن تتحول فوراً إلى غصة في حلقك أو انقباض في معدتك؟ الجواب يكمن في بطل قصتنا اليوم، العصب الحائر، فيغاس نيرف. كلمة فيغاس باللاتينية تعني التائه أو المتجول، وقد سمي بهذا الاسم لأنه أطول عصب في جهازك العصبي الذاتي. هو لا يكتفي بالبقاء في الدماغ، بل ينطلق من جذع الدماغ ويتشعب ليزور كل أعضائك الحيوية. يمر بالحلق، القلب، الرئتين، وصولاً إلى أعمق نقطة في أمعائك. تخيل هذا العصب كأنه كابل ألياف ضوئية فائق السرعة، يقوم بمهمة مزدوجة ومذهلة. هو لا ينقل الأوامر من دماغك إلى جسدك فحسب، بل إن 80% من أليافه تعمل بالعكس، فهي تنقل الأخبار من أعضائك إلى دماغك. بمعنى آخر، معدتك وقلبك يتحدثان إلى دماغك عبر العصب الحائر أكثر مما يتحدث دماغك إليهما. يخبرنا ستانلي ميركل في كتابه أن هذا العصب هو المايسترو المسؤول عن تفعيل نظام الاسترخاء والترميم في جسدك. عندما يكون العصب الحائر في حالة جيدة أو ما يسمى بنغمة عصبية مرتفعة، فإنه يعمل مثل مكابح السيارة. بمجرد أن ينتهي الخطر، يضغط العصب الحائر على المكابح ليخفض نبضات قلبك ويهدئ أنفاسك ويسمح لجهازك الهضمي بالعمل. لكن المشكلة الكبرى التي يعاني منها الكثير منا، والتي نراها في تعليقاتكم حول الإرهاق الدائم والقولون العصبي، هي أن هذا العصب يصبح ضعيفاً أو خاملاً، وعندما يضعف المايسترو تفقد السيمفونية توازنها، فيبقى قلبك يتسابق بلا سبب، وتظل عضلاتك متشنجة، ويصبح جهازك الهضمي في حالة اضطراب دائمة. ميركل يأخذنا إلى أبعد من ذلك، فهو يوضح أن العصب الحائر ليس مجرد ناقل للهدوء، بل هو المسؤول عن قدرتنا على التواصل. هل لاحظت كيف تتغير نبرة صوتك أو تفقد القدرة على الابتسام بصدق عندما تكون قلقاً؟ هذا ليس صدفة، بل هو تعبير مباشر عن حالة عصبك الحائر. هنا نصل إلى الحقيقة المذهلة. إذا أردت أن تعالج القلق، فلا تبدأ بمحاولة تغيير أفكارك وأنت في قمة التوتر، بل ابدأ بتغيير حالة هذا العصب، لأنه عندما يهدأ العصب الحائر يرسل إشارة فورية للدماغ تقول: الوضع آمن، يمكنك التوقف عن التفكير في السيناريوهات الكارثية. ولكن كيف يعرف هذا العصب أننا في أمان؟ وهل هناك علاقة بين عضلات وجهنا وعيوننا وبين هذا العصب العميق؟ في الفصل القادم سنكتشف لغة الأمان السرية. سنفهم لماذا وضع ميركل تركيزاً كبيراً على تعابير الوجه، وكيف يمكن لحركة بسيطة في عينيك أن تكون هي الشيفرة التي ينتظرها جهازك العصبي ليسمح لك أخيراً بالتنفس بعمق. استعدوا لنكتشف معاً في الفصل الثالث لغة الأمان ونظام التواصل الاجتماعي. الفصل الثالث: لغة الأمان، نظام التواصل الاجتماعي. الآن نصل إلى الجزء الأكثر سحراً في نظرية ستانلي ميركل. هل تساءلت يوماً لماذا نبحث غريزياً عن وجه بشري مبتسم عندما نشعر بالخوف؟ أو لماذا نشعر بانقباض فوري عندما نواجه شخصاً بملامح جامدة؟
يخبرنا ميركل أن العصب الحائر ليس مجرد سلك ينقل النبضات، بل هو جزء من نظام معقد يسمى نظام التواصل الاجتماعي. هذا النظام هو أحدث تطور في جهازنا العصبي كبشر، وهو المسؤول عن شعورنا بالانتماء والأمان. السر الذي يكشفه لنا هذا الفصل هو أن العصب الحائر مرتبط تشريحياً بالعضلات التي تتحكم في تعابير وجهنا وفي حركة أعيننا وحتى في الطريقة التي نسمع بها الأصوات. عندما تكون في حالة أمان، يعمل عصبك الحائر على إرخاء عضلات وجهك، مما يجعل صوتك دافئاً ونظراتك ناعمة. ولكن ماذا يحدث عندما يسيطر القلق المزمن؟ يحدث ما يسميه ميركل الانفصال. ينسحب العصب الحائر من واجهة القيادة، وتتولى الأنظمة البدائية، نظام الكر والفر، السيطرة. هنا تصبح عضلات وجهك متشنجة، تصبح نظرتك حادة أو تائهة، وتفقد أذناك القدرة على تمييز الترددات البشرية الدافئة، وتصبح أكثر حساسية للأصوات العالية والمفاجئة. بمعنى أعمق، عندما يختفي الأمان البيولوجي، يتوقف جسدك عن محاولة التواصل مع العالم، ويبدأ في التحصن ضده. لقد لاحظت في الكثير من تعليقاتكم على القناة حديثكم عن الرهاب الاجتماعي أو الشعور بأنكم مراقبون ومضطربون وسط الناس. ميركل يفسر هذا بأن جهازكم العصبي فقد نغمة الأمان. أنت لا تتجنب الناس لأنك انطوائي بالضرورة، بل لأن جهازك العصبي فقد القدرة على تفعيل نظام التواصل الاجتماعي، فهو يرى في الوجوه تهديداً بدلاً من ملاذ. العمق الحقيقي هنا هو أننا لا نستطيع إجبار أنفسنا على الشعور بالأمان عبر التفكير المنطقي فقط. لا يمكنك أن تقول لقلبك اهدأ فيستجيب، ولكن يمكنك أن تستخدم الباب الخلفي للجهاز العصبي. بما أن العصب الحائر يتحكم في عضلات العين والرقبة، فإن تحريك هذه العضلات بطريقة معينة، وهي التمارين التي سنراها بعد قليل، يرسل رسالة عكسية من الجسد إلى الدماغ. هي رسالة تخبر الدماغ بما أن عضلات العين والرقبة مسترخية وتتحرك بحرية، فمن المستحيل أن نكون في خطر. هذا هو الذكاء البيولوجي في أبهى صوره. نحن لا ننتظر الدماغ ليهدأ حتى يسترخي الجسد، بل سنقوم بتهدئة الجسد قسراً لنفرض الهدوء على الدماغ. ولكن كيف نطبق هذا عملياً؟ كيف نحول هذه المعلومات العميقة إلى حركات بسيطة تغير كيمياء أجسامنا في أقل من دقيقتين؟ في الفصل القادم سننتقل من النظرية إلى التطبيق. سأشارككم التمرين الأساسي الذي اشتهر به ستانلي ميركل حول العالم، والذي يعتبره الكثيرون زر إعادة الضبط للجهاز العصبي. استعدوا، ضعوا هواتفكم جانباً للحظات، لأننا في الفصل الرابع سنقوم بالتمرين الأساسي لإعادة ضبط الهدوء. الفصل الرابع، التمرين الأساسي، زر إعادة ضبط الهدوء. لقد فهمنا الآن العلم، وحان الوقت لنختبر القوة. يضع ستانلي ميركل بين أيدينا ما يسميه التمرين الأساسي، وهو تمرين يبدو بسيطاً لدرجة السذاجة، لكن مفعوله على الجهاز العصبي يشبه مفعول إعادة تشغيل الحاسوب عندما يتجمد. لماذا هذا التمرين بالذات؟ لأنه يستهدف مباشرة عضلات الرقبة العميقة المحيطة بالفقرتين الأولى والثانية، وهي المنطقة التي يمر عبرها العصب الحائر قبل أن يتشعب في الجسد. عندما تتشنج هذه العضلات بسبب القلق، فإنها تخنق حرفياً تدفق الإشارات العصبية السليمة. دعونا نطبق معاً الآن خطوة بخطوة وبكل هدوء. أولاً، الوضعية. ابحث عن مكان مريح. يمكنك القيام بذلك وأنت جالس، لكن ميركل ينصح بالاستلقاء على ظهرك في البداية لتشعر بالدعم الكامل من الأرض. ثانياً، تشبيك الأمان.
شبك أصابع يديك خلف رأسك بحيث يستند ثقل رأسك تماماً على كفيك. لا تضغط، فقط اسمح لرأسك بأن يسترخي في حضن يديك. ثالثاً، الثبات. حافظ على وجهك متجهاً مباشرة نحو السقف، لا تدر رأسك يميناً أو يساراً، الرأس ثابت تماماً. رابعاً، حركة العين السحرية. الآن ودون تحريك رأسك، حرك عينيك فقط إلى أقصى اليمين، كما لو كنت تحاول رؤية كوعك الأيمن. خامساً، الانتظار. أبقي عينيك في أقصى اليمين لمدة 30 إلى 60 ثانية. لا تتوقف حتى يحدث رد فعل تلقائي من جسدك. وهنا يكمن العمق. أنت لا تنتظر فقط مرور الوقت، أنت تنتظر إشارة الأمان من جهازك العصبي. هذه الإشارة تأتي عادة على شكل تثاؤب عميق أو تنهيدة لا إرادية أو حتى حركة بلع ريق. بمجرد أن تشعر بواحدة من هذه العلامات، فهذا يعني أن عصبك الحائر قد استجاب، وأن نظام الاسترخاء قد بدأ بالعمل فعلياً. الآن أعد عينيك للمنتصف، ثم كرر نفس الخطوات باتجاه اليسار، وانتظر التنهيد أو التثاؤب مرة أخرى. لماذا نشعر بالراحة الفورية؟ ببساطة لأنك قمت بعملية إزاحة ميكانيكية للضغط عن العصب الحائر. أنت أرسلت رسالة فيزيائية للدماغ تقول: انظر، عضلات العين والرقبة مسترخية، ونحن نتنفس بعمق، إذن لا يوجد مفترس يطاردنا. في تلك اللحظة يتوقف الدماغ عن إفراز الكورتيزول ويبدأ في إفراز الأوكسيتوسين والأسيتايل كولين، كيمياء السلام الداخلي. هذا التمرين يا أصدقاء هو بمثابة إسعاف أولي لنوبات الهلع ولتشتت الذهن، وحتى لمن يعانون من الأرق قبل النوم. وكما تقولون دائما في تعليقاتكم، نحن بحاجة لما هو عملي، وهذا هو أثمن ما قدمه ميركل للبشرية. لكن ماذا لو أخبرتكم أن هناك مناطق أخرى في جسدكم مثل أذنيكم وجوانب رقبتكم تخفي أسراراً إضافية لتسريع هذه العملية؟ في الفصل الخامس سننتقل من التمرين الأساسي إلى تقنيات الدعم السريع، لنعرف كيف يمكن للمسة بسيطة على الأذن أو تمدد طفيف للرقبة أن يضاعف من قوة الشفاء التي بدأناها الآن. استعدوا لنكمل رحلة التحرر في الفصل الخامس: تمارين الدعم الإضافية. الفصل الخامس: تمارين الدعم السريع، أسرار الأذن والرقبة. بعد أن قمنا بالتمرين الأساسي وفتحنا بوابة الأمان الأولى، يقودنا ستانلي ميركل إلى مناطق أخرى في أجسادنا تعمل كأزرار دعم فائقة السرعة للعصب الحائر. هل فكرت يوماً لماذا نقوم بتدليك رقبتنا أو لمس آذاننا غريزياً عندما نشعر بالضغط؟ الحقيقة أن أجسادنا تعرف الإجابة قبل عقولنا. العصب الحائر له فرع يسمى الفرع السمعي، وهو يمر حرفياً خلف وجوانب أذنيك. 1. تمرين تدليك الأذن، المفتاح السمعي. يؤكد ميركل أن تدليك الجزء الداخلي من صوان الأذن، المنطقة المجوفة، بلطف شديد يرسل إشارات مهدئة فورية للقلب. عندما تقوم بحركات دائرية ناعمة بإصبعك هناك، أنت تخاطب العصب الحائر في مكانه الأكثر قرباً من السطح. هذا التمرين مذهل لمن يشعرون بالضجيج الداخلي أو عدم القدرة على التركيز، لأنه يعيد ضبط نظام السمع ليركز على الأصوات الآمنة والهادئة بدلاً من حالة التأهب للضجيج. 2. تمرين نصفي السلم، سلامي إكسرسايز، للرقبة. هنا ننتقل لعمق أكبر في عضلات الرقبة الجانبية. ميركل يوضح أن التوتر غالباً ما يسكن في العضلات التي تميل الرأس. ببساطة، وأنت جالس، أمل رأسك نحو كتفك الأيمن دون رفع الكتف. استخدم يدك اليمنى لتلمس جانب رقبتك الأيسر بلطف شديد، وكأنك تطمئن طفلاً صغيراً. هذا التمدد البسيط ليس مجرد رياضة،
بل هو عملية فك حصار عن العصب الحائر في طريقه نحو الرئتين. لماذا هذه التمارين عميقة وتغير قواعد اللعبة؟ لقد قرأت في تعليقاتكم الكثير من الشكاوى حول شد الرقبة المزمن وآلام الكتف التي تظهر مع القلق. ميركل يفسر هذا بأن الجسد في حالة الدفاع يتخذ وضعية الدرع، حيث تتقلص عضلات الرقبة لحماية الشرايين الحيوية. عندما نقوم بهذه التمارين نحن نكسر درع القلق فيزيائياً. نحن نجبر العضلات على التخلي عن وضعية الحرب. العمق هنا يكمن في فهم أن الجسد المرن يعني جهازاً عصبياً مرناً. لا يمكنك أن تملك عقلاً هادئاً داخل جسد متشنج. وبمجرد أن تحرر رقبتك وأذنيك، أنت تسمح لي المايسترو العصب الحائر بأن يقود سيمفونية جسدك من جديد. فتشعر فجأة أن التنفس أصبح أسهل، وأن الرؤية أصبحت أوضح، وكأن ضباباً كثيفاً قد انقشع عن عينيك. هذه الأدوات هي صيدليتك البيولوجية التي تحملها معك أينما ذهبت. لا تحتاج لغرفة مظلمة أو ساعة من الزمن، تحتاج فقط إلى دقيقتين من الوعي بجسدك. ولكن كيف نضمن أن هذا الهدوء ليس مجرد لحظة عابرة؟ كيف نجعل الأمان هو الحالة الطبيعية لجسدنا وليس القلق؟ في الفصل الأخير سنضع اللمسات النهائية. سنتعلم كيف نبني روتين الهدوء المستدام، وسأشارككم وصية ستانلي موركل الأخيرة لكل من يسعى لاستعادة سيادته على سلامه الداخلي. استعدوا للخاتمة في الفصل السادس: طريقك نحو حياة بلا قلق. الفصل السادس: روتين الهدوء المستدام، العودة إلى الجوهر. الآن، وبعد أن تعرفنا على المايسترو الخفي وامتلكنا مفاتيح الأمان في أيدينا، نصل إلى السؤال الأهم: كيف نحافظ على هذا الهدوء في عالم لا يتوقف عن الصراخ؟ ستانلي ميركل يخبرنا في نهاية كتابه أن الشفاء ليس حدثاً يقع لمرة واحدة، بل هو اتجاه نسلكه كل يوم. الجهاز العصبي يشبه العضلة. إذا اعتاد على القلق لسنوات، فإنه يحتاج إلى إعادة تدريب صبورة ليعتاد على الأمان. أولاً، مفهوم المرونة العصبية. دعونا نتأمل قليلاً. لماذا نجحت هذه التمارين معك الآن؟ لأنك ببساطة ذكرت جسدك بحقيقته الأولى. أنت صممت لتعيش في أمان، لا في صراع دائم. في هذه الدقائق المتبقية أريدك أن تتخيل جهازك العصبي كمسار في غابة. لسنوات كان مسار القلق والتوتر هو الطريق الوحيد الممهد والسهل الذي تسلكه إشاراتك العصبية. أما مسار الهدوء فقد غطته الأعشاب البرية من قلة الاستخدام. ما فعلناه اليوم بالتمارين هو أننا بدأنا بتمهيد طريق الهدوء مجدداً. ميركل ينصحنا ألا ننتظر حتى تداهمنا نوبة القلق لنطبق التمرين الأساسي. السر يكمن في الوقاية البيولوجية. قم بتطبيق تمرين العين، التمرين الأساسي، مرتين يومياً. مرة عند الاستيقاظ لتخبر جسدك أن اليوم آمن، ومرة قبل النوم لتسمح لعصبك الحائر بإدخالك في مرحلة الترميم والراحة العميقة. مع الوقت سيصبح الأمان هو المسار الأسهل والافتراضي لدماغك. ثانياً، الوصية الأخيرة: التواصل كدواء. يختم ميركل كتابه بلمسة إنسانية عميقة. يقول إن أقوى محفز للعصب الحائر ليس التمارين فقط، بل هو التواصل البشري الآمن. لقد خلقنا الله لنهدأ بوجود بعضنا البعض. نظرة عين حنونة، صوت دافئ من صديق، أو حتى الابتسامة التي تتبادلها مع غريب في الشارع. كل هذه هي مغذيات لعصبك الحائر. عندما تعتني بعصبك الحائر عبر التمارين، ستجد أنك أصبحت أكثر قدرة على الانفتاح على الآخرين.
ستجد أن ذلك الدرع الذي كنت تضعه بينك وبين العالم بدأ يتلاشى، ليحل محله شعور بالانتماء والسكينة. يا أصدقاء، رحلتنا مع كتاب ستانلي ميركل تنتهي هنا، لكن رحلتكم مع أجسادكم قد بدأت للتو. تذكروا دائما أن القلق ليس قدرا محتوما، وأن مفتاح سلامكم الداخلي ليس بعيدا عنكم. إنه يسكن في أعصابكم، في أنفاسكم، وفي قدرة أجسادكم المذهلة على الشفاء والعودة للتوازن. أشكركم من القلب على مرافقتي في هذه الرحلة العميقة داخل أروقة الجسد والنفس. إذا شعرت بفرق ولو بسيط بعد تطبيق التمارين اليوم، شاركني تجربتك في التعليقات، فقصصكم هي ما تعطي لي جوهر الكتب معناه الحقيقي. ولا تنسوا، الهدوء يبدأ من الداخل، من عصب صغير قرر اليوم أن يخبر جسدك: أنت في أمان. صباحكم أمان، وإلى لقاء قريب في جوهر جديد.